السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديما مع قناة عبد الرحمن العقارات بمدينة مكناس. اليوم جبت لكم واحد الشقة اللي فيها 80 متر face opposée وكاينة في حي الزيتون اللي تتقرب من قصر أمنت الملك، يعني وقرب من ألوان وقرب من جميع المرافق العمومية اللي كتواجد في الزيتون. بما أنا نخليكم ديروا واحد الإطلالة على هاد الشقة هادي مشاهدينا الكرام. راه شقة يعني شقة زوينة، ال finition ديالها زوينة كما كتشاهدوا، ال plafond ديالها بالجبس، الصباغة بلاتينية، الجليج الأرضي كما كتشاهدوا جليج يعني faïence، وفيها صالون و séjour أو double salon و جوج ديال البيوت وسط الدار كبير كما كتشاهدوا المشاهدين الكرام. هنايا يعني الدخلة ديال هاد الشقة المشاهدين الكرام، هذا الباب ديالها، l'interphone وكذلك اللي جاي ورا الباب. هاد المفاتيح ديال هاد الباب هذا المشاهدين الكرام اللي هما يعني سوارت sécurité. بلاصة la télévision اللي جات يعني منفصل الصالون أو ال séjour. أيها المشاهدين الكرام دابا نمشي نشوفو les chambres. أيها المشاهدين الكرام ال chambre الأول يعني الشومبرات تبارك الله كبار كما كتشاهدو، السيمة بلاتينية، plafond بالجبس، جليج الأرض يعني جليج faïence. كذلك الشقة جات في دار اللي R+2 وكل طابق فيه جوج ديال الشقق أيها المشاهدين الكرام. وهاد الشقة جات في الطابق الثاني، الثمن ديالها 34 مليون، الثمن قابل نقاش. الموقع حي الزيتون، اللي بغى يستعملها في الكرا يقدر يخرج فيها 4 د البيوت، واللي بغى يكريها لشي عائلة راه يكريها 2000 درهم على الصباح. برطمة نقية.